écoute-moi. 99% des Tunisiens, je suis Tunisien. أنا تونسي. مولود في أمريكا ما أنا تونسي, you know. أنا كيفك أنت. أنا كيفك. وباش نقول لك حاجة, ok. Je suis Tunisien. Mais je suis aussi américain. Mais باش نقول لك حاجة باش تحط في راسك, اوكي؟ أنا باش نقول لك كلام باش تحط في راسك, كلام اللي أنا باش نقول لك باش نحب تحط كلام في راسك اللي شنو باش نقول لك. أنا لا عندي لا أم لا أبو, اوكي؟ أنا كنت في فقر وفي ميزاريا, you know. كنت ما عندي حتى شيء. So لازم تخمم في حياتك اللي أنت يزم السبان, يزم تشوف الاخر بفلوس وتسبه وتقول oh ديما بفلوس ديما. Fuck bro. If you have the same, you can do the same. Si tu avais la même chose, tu peux faire la même chose. Mais comme t'as pas, tu deviens haineux. Tu deviens hagar. أنا وقت كنت ما عنديش فلوس ميسالش نقول الله يعلم, you know. إن شاء الله ربي يعطيني, you know, بلكشي في حياتي ربي يعطيني. Right now I'm a milliardaire. So يعيش الله, نحمد الله ونشكر الله, وديما نقول الله يعيشك وربي يشفيني, وديما نقول الحمد لله يا الله. أنا مسلم, أنا عندي وشام ولابس ذهب أنا مسلم. ما ننساش أنا مولود, أنا ما ننساش اللي أنا مسلم, ولازم تفهموا اللي أنا مسلم. أوكي لابس ذهب ولابس ذهب وعندي وشام حرام, ما أنا مسلم. ومشيت لمكة 8 مرة مشيت لبيت مكة. وما تنجمش تحكم عليا وتقول لي انت شيطان, انت ما تنجمش. فما كان الله ينجم يحكم عليا, you know. انا نكلم التونسي 3 سنين تالي ما نكلمش تونسي. انا تعلمت التونسي, خلصت العباد باش نتكلم تونسي. انا خلصت العباد باش نتكلم the language of my country. ولو كان انت تحب تخلط في حياتك لازم تفهم حاجة خويا, ما تسبش العباد, ولازم لازم تقدر تحترم العباد. لو كان عندي وشام مالك ومالك. لو كان عندي وشام شنو المشكل؟ انا عندي وشام مالك ومالك. You know, it's my fucking problem. If I have a tattoo on my face, it's my problem. It's not your fucking problem. C'est pas ton putain de problème. Tu comprends ou pas? J'aimerais juste faire une grosse dédicace à Nour. Grosse dédicace à toi. T'es quelqu'un qui m'a jamais jugé et t'as toujours été là à donner de la force pour Swagman. Love you de fou, ça me fait vraiment plaisir. Et à toute l'équipe Badass, grosse dédicace à vous. Love you de fou, ça me fait super plaisir. Je te parle en portugais, je te parle en arabe, je te parle en français, je te parle en anglais, je te parle en toutes les langues. No preocupada, tudo bem, tout va bien. Juste باش نقول لك حاجة, اللي أنا قبل كنت في الخرا وما عنديش فلوس وما عندي حتى شيء, وديما نقول يا الله وقتاش يجي وقت, you know, my time, وقتاش يجي وقتاش, you know. وبشوية عملت فلوس. مشيت أنا more than 7 عام حبس وعملت مشاكل you know, توا حياتي تبدلت completely, you know. So لازم تفهم حاجة اللي عندي وشام مالك ومالك, you know. وما هادش تسب العباد. It's impossible you make that shit bro. علاش شماتة تسب في العباد؟ انا قتلت امك وقتلت بوك, علاش انت تسب فيا؟ باش نقولك حاجة اخرى, فما ناس يسبوني في انترنت. باش انا بيانتو soon, you know, soon في مارس انا جاي في تونس, اوكي. ولو كان انت قاعد تسب فيا, لو كان انت راجل
اجا في مطار تاع تونس وتنعطيك الوقت وقتاش انا بالطياره باش نجي في تونس في مطار وتستناني في مطار ولو كان انت راجل هيا نتعاركوا في مطار برو I don't care برو والله نقول لك حاجه نحيلك امك ما نحبش نسب امك خاطر امك ناس باهي ناس حلال ناس متربين كان كلك نحيلك امك ما نكلمش لامك ما نكلمش الوالدين نكلم your mindset نكلم راسك سامحني كلام زايد راسك منيك والله نقولك حاجه لما نحيلك سروالك برو I fuck you نعطيك تراها تتي تتي والله نعطيك تراها خاطر انا عمري 30 سنه عمري 30 سنه والله ناكلك برو ناكلك the same like the jingle I eat you bro ما تنساش اللي انا من البرازيل وانا من تونس وانا مولود في امريكا وهشت في فرنسا زعما ما تنجمش تلعب معايا وتلعب مخي نشدك نحيلك ما نقولش كلام زايد خاطر فما برشا ناس امهم وابوهم يتفرجوا فيا مي برو ما تلعبش معايا وما تسبش العباد خاطر يجي نهار والعباد تشوفهم قدامك وما عادش تتكلم معايا برو خاطر النجم نعطيك تراها والله نقتلك خويا باش نقولكم حاجه اخرى انا موت عليكم thank you so much tous les gens qui m'ont ajouté sur Facebook, Instagram, merci. Je suis disponible sur Instagram. Et je suis disponible sur Facebook, mais beaucoup sur Instagram. I love Instagram. So تنجم تجاوبني في Instagram, تنجم تخليني مساج نجاوبك, no problem. فما برشا ناس غنيين كما انا ومعروفين كما انا وبالهاني ما يجيبوكش وما يتكلموش you make nothing انا راو الصباح نمشي نقرا كما انتي في التواليت الصباح نمشي ناكل فطوري كما انتي تاكل so ما عندي حتى شيء اكثر منك عندي مليار اوكي مي انا مسلم ويجي نهار باش نعطي باش نقابل وجه الله وباش نقابل وباش الله باش يحكم عليا so you can't judge me bro احنا مسلمين وانا نعيش في امريكا في ميامي so ما تنجمش تحكم انت عليا وتنجم تسبني ما عندكش الحق فما كان الله ينجم يسب وفما كان الله ينجم يقولك حاجة وحتى بشار لي نجم يتكلم عليك ما يجيش حتى قدام الله وحتى قدام وجه ربي خاطر لو كان انت مسلم ولو كان انت تجي وباش تقابل وجه الله يجي نهار والله الله ينجم يحركك بالنار الناس ينسوا ديما اللي انا مسلم اوكي انا عندي ذهب انا عندي مليار انا عندي دايموندز a lot of car نموت على كهرباء ما يجي نهار باش نقابل وجه الله والله باش يشوف الخير اللي عملت في حياتي الله باش يشوف الخير اللي عملت في حياتي الله باش يشوف شنو انا عملت وشنو ما عملتش وشنو مشاكل لو كان انا عملت الشر اي ولا لا الله يشوف كل الله كبير انا نتفكر 10 سنين بكره 10 سنين التالي ما عندها فلوس والله هوني لازم تفهم حاجه راهو يجيب شنان باش تقابل وجه الله وفما كان الله باش يقول لك لو كان تمشي البيت الجنه ولا لو كان تمشي en enfer تفهم فيها ولا ولو كان انت تضحك على العربي متاعي خاطر العربي متاعي سامحني كلام زايد شويه منايك ما تنساش اللي انا تعلمت العربي اللغه العربيه وحسني 3 سنين التالي ما نتكلمش العربي كنت نتكلم برازيليان فرنش and English no Arabic so تعلمت بشويه انا باش نقولك اخر حاجه ومن بعد نخليكم
ان شاء الله تخلطوا في حياتكم، وان شاء الله امكم واخواتكم وابوكم وجدكم والناس الكل يبدوا لباس. باش نحب نقول لك حاجه، لو كان انت توا تعيش في تونس وفديت من تونس، نحب تعرف حاجه، انت فديت من تونس خاطر انت ومولود في تونس وفديت من تونس. ما انا مولود في امريكا وعشت في فرنسا وتوا نعيش في ميامي، you know, so it's different. انا كي نجي تونس نموت على تونس. تونس بلادي وبلاد تاع امي، بابا من البرازيل وامي من تونس، الله يرحمهم، ما عندي لا ام لا بو، بابا وامي ماتوا، ما انا نموت على تونس ونفد تونس كي نقعد 2 سمان. 2 سمان is the maximum I can wait. 2 سمان. لو كان نقعد 3 سمان نعمل عرك ونمشي الحبس، خاطر انا حبس تونس نعرفها، تشديت في حبس رابطة وعملت 6 شهور في بريزن جيل حبس رابطة. علاش عملت جيل؟ علاش عملت حبس؟ راهو انا ليش ما نعملش مشاكل في الحياة، انا عملت عركة خاطر تونس يفدوني. انا نزيد نعاود، تمشي انت تقول اعطيني، تمشي تاكل ريستوران تقول اعطيني فانتا ويقولك ويجيب لك كوكا، ويجيب لك كوكا يقول لك خويا كيف كيف فانتا ولا كوكا كيف كيف. وات ذا فاك مان، ميسالش تونس. تقول له اعطيني جو دو بانان يجيب لك جو دو فريز ويقول لك ميسالش. اخي شنو فرد اخي بانان وفريز؟ وات ذا فاك مان. Il n'y a pas de différence entre la banane et la fraise. مرمى كسروني راسي في تونس مرمى. You know, مرة الآخر يقول لك أمه ماتت 20,000 100 مرة. You know, every time bring خدام. You know, مرمى every time كسروك في راسك. مي الحمد لله عملت داري في قمرت، عملت داري في سوسة، عملت داري في خليجة الملك، عملت داري في كل بقعة في تونس خاطر نموت على تونس، وديما نسب تونس وديما نرجع في تونس خاطر الدم يجبد ونموت على تونس. you know, تونس بلادي وبلاد تاع امي، وما ننساش اللي الفاميليا متاعي من تونس، وما ننساش اللي اوكي لو كان ما عنديش فاميليا ميسالش، ما ننساش اللي فاميليا متاعي من تونس، ما عندي لا ام لا بو، مي فاميليا لي راسين. you know, so مولودين في تونس والدم يجبد. you know, منهب تعرف اللي حاجة برشا الناس ما يحبونيش، ما نعرفش علاش، I don't know, but لو كان ما تحبنيش مالك ومالك، ما نجم نعمل هاد شيء. you know, تحبني ولا تحبنيش ما نجم نعمل هاد شيء. ما تنساش اللي انا لو كان تبعت لي مساج ديما نرجع عليك وقت نجم نرجع عليك، فهمت؟ ما تنساش اللي انا عبد كما انت ساعات تبكي، انا ساعات نبكي، انا راجل وراجل ما يبكيش، ما ساعات نبكي في قلبي نبكي. انا لو انتم عندكم فاميليا وعندك الام وعندك ابو، وانا ما عندي لا فاميليا لا ام لا ابو. اوكي عندي الفلوس، من الفلوس ما تعملش الكل. الفلوس تخرجك من الخرا، الفلوس تخرجك من you know the poor people. you know, من الفقر، من الميزان، من الفلوس ما تجيبكش الفاميليا متاعك. you know, انا امنية وحيدة متاعي نحب عندي مرتي ونحب عندي وليداتي معايا ونعمل فاميليا متاعي، امنية وحيدة متاعي. هاي مي لو كان ما عندكش اخي كيفاش باش تعمل؟ باش تشري باش تجيب فاميليا؟ نو برو، لازم تفهم اللي انا عمري 30 سنة ليش فرق صغير. you know, so نحبكم نموت عليكم. اوكي كليب جديد خرج une semaine. you know, il y a une semaine توا باش نعمل كليب جديد يخرج le 7 mars. ça fait super plaisir. you know, I appreciate that. All people follow me, thank you so much. I receive all the message, you know, thank you so much and I appreciate that. Encore une fois, Nour, merci beaucoup, et toute l'équipe les badass, merci beaucoup. Inch'Allah, mois de mars, je serai en Tunisie et l'équipe Badass s'occupera de faire le meeting. Ok, on fera un meeting dans l'hôtel, peut-être l'hôtel Movenpick à Gamart ou bien à Sousse, ça dépend, selon votre disponibilité, ok. En tout cas, نحبكم برشا، رد بالكم على روحكم
ولو كان تحب تجاوبني أنا تنجم تجاوبني في إنستغرام. You know, tu peux me suivre sur Instagram, de Swagman TV. Faites attention, beaucoup de faux profils, de Swagman TV. This is my real Instagram, okay? Love you so much.